نسافروا غنمشيو للمحطه نركبوا باش نطلعوا. بردوا شويه البروده والثلج وشتا كطيح والله يحفظ وصافي. اليوم صافي داكشي اللي نطلبوا من الله. بردوا شويه ونبدلوا شويه الجو. احنا وصلنا المحطة، بدينا التاكسي ان شاء الله تعالى. غادي نطلعوا الجبل واش 8 كيلومتر هيداك ان شاء الله. ان شاء الله الى كتاب وصلنا ربي على خير ونبعث الفيديو ديالنا ان شاء الله تعالى. يلا سلام تنوصلوا. بسم الله خوتي، حنا دابا وصلنا للمنتزه كيف كتشوفوا معنا. هذه هي الكروشي حطينا فيه اقليم الشاون. غنطلعوا ان شاء الله مناطق الجبال من العرض ديالنا ونشوفوا الجبال والطبيعه والمناظر. دابا عاد وصلنا وها حنا ان شاء الله تابعونا ونتمناو ان شاء الله العرض ديالنا بخير وعلى خير. لا دابا حنا وصلنا. هذه هي ماكو كما كتشوفوا معنا. احنا دابا خعينا في الطريق، سخسخنا وتعذبنا، درنا واحد المسافه على رجلنا. كما كتشوفوا المنطقه جبليه، الطبيعه ديالها، المناظر، الجبال، شويه العقبه، شويه تماره في الطريق، شويه تماره في الطريق، ولكن حنا قريبين نوصلوا. دابا حنا قربنا ندور هادي الحومه الطبيعيه. لا هادي ماشي الدار تحتي، ولكن انا نتمنى يعجبكم الفيديو ديالنا. الا عجبكم ما تنساوش الحبايب ديالي بقوا معنا. ديالنا التسالات كما كتشوفوا معنا